نانسي بنتي. يا حبيبي باينة من أولها. شقية حبتين. شو اللي عنده خطيبك عماد اليوم اثبت لي انه رجال وراح يحميكي كل العمر. انا شو عملت لربي ليزعل مني؟ ولك زيارتك لوحدة مثل اللي اسمها ريتا بيغضب الرب. يا ربي دخيلك. بنات العيلة يوميا بيتي بعد الظهر على LBC International.